السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل حبايبي، يا رب تكونوا بألف خير. يلا بينا كده، حضري معايا حبة سكر وحبة سمسم، ويلا نعمل أحلى قرص للفطار والعشاء. حاجة كده ريحتها خطيرة. لا تقوليلي بقى قرص الأفران ولا أي حاجة، بجد أحلى وأطعم بكتير من قرص الأفران. ومقاديرها سهلة جدا وموجودة في كل بيت. هتعتمديها بإذن الله، وهنقولك على كل التكات والمكون اللي بيستخدموه في الأفران، اللي بيخلي السكر معايا ما يسيحش جوه القرص. نقول بسم الله كده ونشوف المقادير بتاعتنا. انا هنعجن كيلو من الدقيق، فكيلو الدقيق بحتاج عليه كوباية الا ربع من الزيت. ممكن زيت على سمنة، ممكن سمنة بس، ممكن تعملي خليط زي ما انت عايزة. تمام. معايا هنا معلقة من الخميرة، انا مستخدمة الخميرة البيرة. لو خميرة فورية استخدمي كيس من الخميرة. ومعايا رشة من الفانيليا تدي ريحة حلوة للعجينة بتاعتنا. ونص كوباية من السكر وكوبايتين من اللبن. انا اللبن اللي معايا ده لبن قاطع، كنت شايلاه في الفريزر فطلعته بدفيه على النار وبضربه في الخلاط عشان يرجع تاني معايا ايه، حليب. لو عندك لبن قاطع ما تستخدمهوش على طول كده، سواء في المعجنات او الكيكات. اللبن القاطع دفيه على النار واضربيه في الخلاط. تمام. طب انا ما عنديش لبن، استخدمي ميه عادي خالص، هي في الافران بتتعمل بميه. تمام. بس اللبن طبعا ده قيمة غذائية، لو موجود عندك في البيت اعجني بيه، او نص لبن ونص مية. إيه، عندك لبن رايب برضو عادي مفيش مشكلة، اعجني بيه. تمام كده حبايبي. هنبدأ نحط السكر على اللبن، وهننزل بالخميرة ورشة الفانيليا والزيت بتاعي. هنسيب بس ربع كوباية كده من الزيت، هنشوف هنعمل بيها ايه في الاخر. انا هنا الزيت بتاعي كنت حاطه عليه معلقة كده من السمنة، عشان تدي بس ريحة حلوة للعجينة بتاعتي. هنقلب بقى السوائل كده مع بعضها، وهنسيبها بس يعني دقايق بس كده، وهنبدأ نستخدمها. هننزل دلوقتي بقى بالسوائل بتاعتنا على الدقيق، وهنبدأ نعجن العجينة بتاعتنا كويس جدا. أهم حاجة في القرص بتاعتنا العجن، العجن كويس جدا. قلبتها كده بالمضرب ما نفعش، فنستخدم بقى ايدينا كده ونبدأ بقى نعجن ايه، عجنة حلوة قوي. اهم حاجة طبعا نوع الدقيق بتاعنا، استخدمي الدقيق اللي هو متعدد الاستخدامات، هيديكي نتيجة كويسة. انا الدقيق بتاعي هنا استخدمت كوبايتين وربع. كوبايتين اللبن حطيت عليهم كمان ربع كوباية من المية الدافية. فالمية واحدة واحدة لحد لما تشوفي العجينة بتاعتك. اهو هي دي النتيجة بتاعتنا، ان العجينة تكون طرية، ملمسها ناعم، وفي نفس الوقت ما بتلزقش في الايد. ربع كوباية الزيت اللي كنا شايلينها هنضيفها بقى في الاخر كده، بحب الم بيها العجينة في الاخر، بتدي طراوة كده للعجينة، بتبقى ناعمة معايا وجميلة. شايفين العجينة بتاعتنا زي الملبن، بصوا جميلة الزمن مسها جميل، طرية، وفي نفس الوقت ما بتلزقش في الايد. هنبدأ كده نغطيها بكيس عشان وشها بس ايه ما يشققش، لحد لما نعمل الحشوة بتاعتنا. حشوتنا عبارة عن سكر، كوباية ونص من السكر، وهنحط عليها المكون اللي ما يخليش السكر بتاعي يسيح، اللي هو دقيق السميد او الدقيق بتاع البسبوسة. حطيت عليها 4 معالق من دقيق البسبوسة، لو ما عندكيش حطي دقيق ابيض عادي خالص، هو ده اللي بيخلي السكر بتاعي ما يسيحش. وكان عندي قرفة فحطيت معلقتين من القرفة. انا من الناس اللي بتحب القرفة جدا، لو ما بتحبهاش عادي خالص استغنى عنها، وهتبقى القرص بتاعتك بالسكر زي بتاعت الافران. الحشوة دي ترجع لك انتي، لو عندك مكسرات ممكن تضيفي زبيب، جوز الهند، سوداني على الحشوة بتاعتك. تمام كده حبايبي. كده خلاص حشوتنا خلصت. وللوش هنحط سمسم ومعلقة من السكر، وحطيت عليها معلقة من الزيت عشان يمسك معايا السمسم على وش العجينة بتاعتي، والسكر طبعا عشان يديلي لون حلو لوش القرص. خلاص كده انا كنت كورت الكمية بتاعتي كلها ما شاء الله، كيلو دي عمل معايا كمية حلوة. هنبدأ بقى هنا ان احنا نحشيها، هنشتغل فيها على طول. هي كانت خلاص يعني لحد ما كورتها بتبقى ارتاحت شوية. هنبدأ باللي احنا كورناه في الاول. بصوا انا الخطوة دي يعني خطوتين هنعملهم في خطوة واحدة، عشان بس ايه نسهل على نفسي. يعني مش هنحشيها ونسيبها وبعد كده نبدأ ندهن وشها بالسمسم، لا انا هحشيها
اهم حاجه في الحشو ان انت تقفليها كويس جدا. بصوا حبايبي اهي على ايدينا العجينه طريه جدا. تبداي بس كده ان انت تفرديها على ايدك بسيط، وحطي الحشوه بتاعتك في النص. واهم حاجه بقى التقفيله، قفليها كويس جدا جدا جدا، وابداي اعمليها كده زي السره كده. تمام. وهنبدا نحطها في السمسم بتاعنا، وهنبدا بقى نرصها في الصينيه، وهتسيبيها تختمر في مكان دافي حوالي ساعه، ساعه الا ربع، لحد ما تخمر معانا. هنكون طبعا الفرن بتاعنا مشغلينه سخن جدا على اعلى درجة حرارة. بصوا كده اهو، شايفين؟ بوريكم كده، بصوا من تحت متقفلة كويس جدا علشان السكر ما ينزلش مني ساعة التسوية، ويبدأ ان هو يتحروق كده في الصينية. خلاص كنت خلصت الكمية بتاعتي، ما شاء الله هي عملت كمية حلوة معايا، وسبتها لحد ما تخمر. بصوا هنا كانت خمرت، خدت معايا حوالي ساعة الا ربع لحد لما وصلت للنتيجة دي. شايفين خمرت ازاي وارتفعت؟ هنبدأ بقى دلوقتي نحطها في الفرن اللي احنا مسخنينه جدا على الرف اللي في النص. هتاخد من ربع ساعة لتلت ساعة بالكتير قوي، ما تطوليش عن كده علشان ما تنشفش معاكي. اول ما تاخد لون كده في الارضية هنبدأ نشغل عليها الشواية، وهي بصراحة مش محتاجة شواية يعني، مع سخونية الفرن هي بتاخد اللون ده من السكر اللي احنا حاطينه مع السمسم. يعني دي اول صينيه انا شغلت عليها الشوايه. بصوا عشان كده في النص كده تلاقي لونها غمق شويه، فهي بصراحه مش مستاهله شوايه. الصينيه التانية من سخونيه الفرن خدت لون وكانت جميله جدا. بصوا بقى القرص بتاعتي، شايفين السمسم ما نزلش من على القرص، ثابت على القرص بتاعتنا، وطريه جدا ولا ريحتها تحفه. بصوا الحشوه من جوه لا ساحت ولا اي حاجه، طريه جدا، والقرص بتاعتي طريه. باذن الله هتعتمديها، جربي القرص دي جميله جدا. واتمنى بقى ان الفيديو يكون عجبكم كده، وما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك. اللي ما اشتركش في القناة يا ريت ينورني كده باشتراكه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.